كل ما نحاول نطلع على مكان يا في الغام يا في قنص. عملوا ارض الله عملوها سجن. حبسة قطة قالهم في النار رسول الله. احنا شعب تحبسونا، ناس لحم ودم تحبسونا، تقول علي انا منافق وتقول علي فاسق وتقول علي كافر وتقول علي كذا. خليني اطلع، خليني اطلع وانت قاتل. لكن حاطني درع بشري لهالدرجة هي احنا، لانه بس نشوف مدني ليش قلابيتك هيك؟ ليش دقنك هيك؟ ليش ريحتك دخان؟ حتى مو دخان، ناس عم تدخن نعناع. ليش ريحتك دخان؟ ليش ما بعرف ايش، يتحججوا علينا. نطلع بس مشان نجيب مي، نطلع نجيب مشان خبز بس، باقي ما تبقى نخبي. ومو سلمانين كمان، يعني نكون قاعدين ما نحس اذا فتحوا طلقيه وفاتوا علينا. قول لهم يا اخي لا تحطوا عندنا مقر، في اطفال، في نساء، في كذا. يقول لك روح انقلع برا البيت. طيب وين انقلع؟ يقول لك روح حط خيمة. طيب اتركوني اطلع برا. لا ما تطلع، ما نخليك تطلع، تموت معنا. والله ايش احكي لك عنه؟ في ناس ما خلوهم طلعوهم من مفرق الجزر، كل ما يروحوا على مكان يطلعوهم، كل ما يروحوا على مكان يطلعوهم، ما يخلوهم ياخذوا حتى ملابسهم، حتى ملابسهم ما يخلوهم ياخذوا. قول لهم انتم بكره تروحوا على الكراد، انتم بكره تنهزموا على الكراد، هي تهمه جديدة طلعنا فيها، انتم عم تستنوا. ونحن يعني محاصرين، ايش بدنا نحكي؟ محاصرين. اللي يشوفوه ماسك جوال، انت جاسوس، تعال هات جوالك. صرنا الجوال بالسر نتناقل. هم اخوة، كل شيء موفر لهم، موفر لهم مي، موفر لهم صهاريج تعبي لهم مي، موفر لهم خبز، موفر لهم اكل. نحن عوام، نحن عوام ما نمشي. حتى اذا رحنا في بيت مهدود بدنا نشيل منه اكل تناكل، انت عم تسرق. كذبوا علينا باسم الاسلام، قالوا لنا الاسلام هم انت كافر، انت مرتد، انت قاعد عن الجهاد. اخر شيء خلونا نكنس الشوارع، خلونا نحفر قبور لجيفهم. يقول لك اسلام، اي اسلام هذا؟ هي اسلام. الله ورسوله بريء منهم، الله ورسوله بريء منهم. الله ينتقم من الظالمين ان شاء الله.